اهلا وسهلا بكم. حلقه جديده من عرف هنناقش فيها مع بعض حقن موجوده في السوق اسمها ارانيسيب. الارانيسيب هي حقن بتعالج الانيميا عند الناس اللي عندهم فشل كلوي وعند الناس اللي بيتعالجوا بالكيموثيرابي وعندهم سرطان. الحقن دي بتتاخد تحت الجلد. خلينا نعرف من عرف استخداماتها وايه دورها وايه الماده الفعاله بتاعتها ونستخدمها ازاي. يلا بينا نبدا. قبل ما نتكلم يا جماعه على الارانيسيب خليني اقول لكم هو ايه الفكره اصلا. الفكره ان انا عندي الكليه فيها فوقيها كده في غده، الغده دي بتفرز هرمون مهم جدا اسمه اريثروبايوتين. الاريثروبايوتين ده دوره ببساطه ان هو يروح النخاع العظمي، يخلي النخاع العظمي يحفزه ان هو ينتج ايه؟ ينتج كرات دم حمراء. طيب انا لما انتج كرات دم حمراء عندي هيموجلوبين فيها، الهيموجلوبين ده بيشيل الاكسجين، بيشيل الغذاء ويبدا يروح على كل خلايا الجسم بحيث ان هو يغذيها، بحيث ان هو يضمن ان هي تشتغل بشكل حلو جدا. طيب لما انا ما يبقاش عندي الهرمون ده مش موجود، سواء الهرمون ده مش موجود لان انا عندي فشل كلوي او بتعالج بالكيموثيرابي، فالكيموثيرابي بيدمر لي النخاع العظمي. فايه اللي بيحصل ان انا بيقل افراز كرات الدم الحمراء، يعني مفيش غذاء، مفيش اكسجين، في ايه؟ في انيميا، في تعب، في انا مش قادر، في كل الاعراض دي. والمرضى دول كان حلهم زمان ان هم يحصل لهم كل فتره والتانيه نقل دم، واحنا عارفين نقل الدم قد ايه خطر لان هو ممكن يعمل مشاكل كبير، وقد ايه الموضوع العمليه مش سهله جدا انك تلاقي نفس فصيله الدم وتلاقي في نفس المكان وتبدا تعمل الموضوع ده. فالناس دي حلهم دلوقتي ان هم بياخدوا حقن. الحقن دي اسمها ايه؟ ارانيسيب. طيب الارانيسيب دي عباره عن ايه؟ الارانيسيب هي عباره عن فيها حاجه شبه الهرمون اللي بتفرزه الكلى، اللي هو اسمه ايه؟ اسمه داربي بايوتين. الهرمون ده بيبدا لما يخش الجسم يبدا يعمل نفس التاثير اللي كان بيعمله الاريثروبايوتين، ان هو يروح للنخاع العظمي ويبدا يشتغل ويبدا يخلي كرات الدم الحمراء تبدا يعني تنتج من اول وجديد. الحقن دي في منها تركيزات كتير جدا، بتبدا من 10 مايكرو جرام لحد تركيز 500 مايكرو جرام زي ما انتم شايفين قدامكم دلوقتي. طبعا النوع الاشهر والاكثر استخداما هي الحقن المعبأة سابقا، يعني الحقن الجاهزه اللي بتتاخد بشكل طبيعي تحت الجلد زي اللي انتم شايفينها دي. ولكن في انواع تانية اللي هي بتتاخد برضو في الوريد وبتتاخد في المستشفيات. الجرعه بتتحدد على حسب الحاله وعلى حسب حاله المريض وهو في اي مرحله بالظبط. الحقن دي موجوده وممكن الناس يستخدموها في البيت ويستخدموها لنفسهم تحت الجلد. طيب ايه المشكله او ايه العيب اللي احنا ناخد بالنا منه في موضوع الحقن ده؟ لو جينا نبص على عيوب الحقن دي هنلاقي العيوب فيها ان هي بتعلي الضغط، بتزود احتماليه الاصابه بالجلطات، ممكن تزود احتماليه الاصابه بالتشنجات، فنبقى عارفين ان في احتماليه للحاجات دي، لكن مع ضروره استخدامها وان هي لازم تستخدم فاحنا بنستخدمها علشان ما قدامناش حل تاني. ده كان باختصار فيديو عن الارانيسيب عشان نعرف الحقن دي بتستخدم في ايه الحالات بالظبط، لان هي ممكن تبقى موجوده كتير وممكن تبقى عندنا واحنا مش عارفين هي بتستخدم في ايه او ايه دورها بالظبط، سواء للعيان او سواء لحد انا عارفه او حد بيستخدمها علشان اكون مطلع على فكره العلاج بالظبط. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. لما نشوف الحاجات دي نعرف قد ايه نعمه ربنا علينا وقد ايه الصحه دي احنا مش بنحسها غير لما تروح مننا او لما يبقى في حد قريب علينا فعلا بيشتكي من حاجه. احمد ربنا وقول الحمد لله وقول الحمد لله على اللي عندنا كتير جدا. اشوفكم في حلقه جايه من عرف. سلام.